السلام عليكم جماعة الخير ومساكم الله بألف خير. مبارك عليكم شهر رمضان المبارك، ينعاد علينا وعليكم يا رب بكل خير وبركة، وربي يجعله شهر مليء بكل ما تتمنوه. اليوم معنا ساعة قصتها مميزة، يبين لك أن محبين الساعات والجمال المعاصر والتصميم ما راح يتوقفوا هالإبداع في هذا المجال. وأيضا هالساعة تبين لك أن ممكن تعمل قطع مميزة تتكلم عن نفسها قبل لا يتم وصفها. فخلينا نتكلم عن هذه الشركة وتاريخها المعاصر. فينيسيانو بدأت مشوارها في سنة 2017 من قبل الأخوين ألبرتو وأليساندرو موريلي، والأخوين من محبين الساعات والتصميم، وأيضا خريجي جامعة كوفوسكاري العريقة للتصميم. وبدأ يشكل تصميم ساعاتهم بأخذ الوحي من مدينتهم الأم البندقية. ودائما وقت تسمع عن الساعات الإيطالية يجي ببالك ساعات بانيراي اللي حطت مدينة فلورنس على الخريطة، ولكن فلورنس مش هي المدينة الوحيدة اللي تحمل تاريخ عميق مع التصميم والفن. وعلى هذه المحطة الأخوان موريلي معهم رسالة مميزة حبوا يوصلوا لكم إياها وأصروا عليها أن تكون في هذا الفيديو. فالرسالة كالتالي: Ciao a tutti, sono Alberto Morelli E io sono Alessandro Morelli. e siamo i cofondatori di Venezianico. Un saluto speciale a tutti i nostri amici del Middle East. Ramadan Mubarak. ونرجع لقصة الساعة والشركة. في يوم من الأيام كان الأخوان موريلي مارين على حديقة سينت مارك. لاحظوا برج الساعة اللي في نص الحديقة وله شعار في أعلاه. ذاك الشعار كان يمثل النظرة الذهبية وحكاية مرور الأزمنة عليه في مدينة البندقية. وهذا الشيء أشعر رغبة الأخوان موريلي بأن يرجعوا مجد الساعات الإيطالية إلى البندقية. فمعكم مازن العريمي، وحبيت أوضح لنا آراء في هذا الفيديو آراء شخصية. ودائما البسوا الساعات اللي تستمتعوا فيها واستمتعوا باللي تلبسوه. لا تنسوا تعملوا سبسكرايب لأنه يساعد المحتوى والقناة على النمو، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. فخلينا نبدأ. ساعتنا اليوم هي الفينيسيانو ريتنتوري ألترا بلاك بالقياس الكبير، والساعة حصلت على جائزة ساعة السنة لسنة 2023 لمجلة الأورولوجيو الإيطالية اللي مختصة في عالم صناعة الساعات. وطبعا صنفت هالساعة بجانب الكثير من عمالقة عالم الساعات مثل IWC، رولكس، بلانكبون، فاشيرون كونستانتين وجي جي لاكوتر. مينا هالساعة هو اللي يميز هالساعة من أي ساعة ثانية، بحيث أنها المينا مصبوغ بمادة الموسو بلاك اليابانية اللي تمتص الضوء ل 99.4%، يعني تمتص الضوء أكثر من مادة الفانتا بلاك اللي عملت ضجة في الفترة الماضية. وهالشيء كان نوعا ما مصعب علينا نصور هالساعة والمينا مالها، بحيث أنه أي غبار على الزجاج راح يبين على طول. ولكن هالشيء يخلي هالساعة واحدة من الساعات اللي ما لها مثيل، تستاهل أنك تشوف هالساعة على الطبيعة. المينا نظيف بدون أي مؤشرات أو أرقام، فقط بشعار فينيسيانو تحت مؤشر الساعة 12. وعقارب الساعة بتصميم السيف المقارب لساعات الجراند سيكو، مع أن الكثير يشبه الساعة بالإتش موزر، بس أنا أشوف أنها الساعة فريدة بتصميمها وما تقرب لأي ساعة ثانية. جسم الساعة مصنوع من فولاذ 316L ومعالج بالتلميع من الأمام ومعالج بالصقل من الجوانب ومن الخلف، أن التصميم اللي يوحي لك أن مينا الساعة نافذة أقرب لعالم الفضاء. والكراون اللي على الساعة معلم بشعار فينيسيانو وله صمام يساعد الساعة على تحمل العمق ل 100 متر. الزجاج الأمامي للساعة مصنوع من كريستال الياقوت أو الزفير من نوع البوكس شيبت، ومعالج بمادة تعدم الانعكاسات مما يخلي المينا أوضح عن انعكاسات ضوء الشمس. سوار الساعة مصنوع من الجلد الأنيلفو الإيطالي بقياس 20 ملم. والجميل أن فينيسيانو معهم سوارهم الخاص المسمى بالكانوفا، وحسه يمشي بشكل أجمل مع الساعة، بس بما أن قياس اللقو 20 ملم اللي يعتبر عالمي ممكن تلبس الساعة أي سوار يجي في بالك. محرك الساعة هو محرك السيكو NH35A اللي هو النسخة الخارجية لمحرك سيكو 4R35 ب 24 جوهرة، واللي ينبض ب 21600 نبضة في الساعة ويحفظ لك التوقيت ل 41 ساعة بدقة 5 إلى 7 ثواني في اليوم. وفي العادة هالمحرك يجيب تعقيدة التاريخ، بس فينيسيانو قرروا أن يستثنوا هالشيء ويخلوا المينا بنظافته. وهالمحرك من أشهر المحركات المستعملة في الكثير من شركات تصنيع الساعات، من ساعة 7 فرايدي السويسرية للكثير من المايكرو براندز.
قياس الساعة هو 40 ملم بالعرض و48 ملم بالطول من اللاج إلى اللاج، وبثخن 11.8 ملم، اللي يجعل هالساعة مناسبة لكل أنواع المعاصم. كل اللي عليك تعرفه أنك كيف تلبس هالساعة. بالنسبة لي هذه الساعة هي واحدة من الساعات اللي تخلي الواحد يتميز بخياراته، بالأخص بالإبداع الفظيع على المادة المستعملة على المينا، ونظافة المينا من أي أرقام أو مؤشرات تلهيك من مغامراتك الفنية. بل بالعكس، الساعة تعطيك نافذة لتوسع خيالك أكثر. وتسألون اليوم عن رأيي، بصراحة هذه واحدة من أجمل الساعات اللي مرت علي من أصل شيء و50 ساعة مرت على القناة. بالأخص إني محب للساعات اللي لها عمل معين مثل الكرونوغرافز وساعات الغوص، وأحاول أتفادى ساعات الدريس واتش، بس هالساعة حصلت مكان في صندوق ساعاتي الخاص. زوروا موقع فالنسيانجو عشان تشوفوا كل خياراتهم المميزة، وحسن تستاهل تكشخوا بالعيد بهالساعة. راح أحط لكم رابط الموقع في الوصف. إذا معكم الخيار اليوم، أي ساعة راح تاخذوا من فالنسيانجو وليش؟ انتظر ردكم في التعليقات. شاركوا هالفيديو مع أحبائكم وأصحابكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي بإذن الله. سلام.